السلام عليكم، معكم يونس ميستيريو لا شين. اليوم غنقدم لكم لو سي 300 2020. كما تشوفوا داير بحال هكا من القدام، فريمون خاسر بزاف من القدام، عندهم بيل جول 3 كارافون تيبان بحال هكا، دو كوتي تيبان زوين بحال هكا، et 3 quarts arrière كما تشوفوا هكا. Donc هادي c'est une C300 2020, c'est un 4 cylindres. Donc خرجت في 2015 mais في 2019 داروا لها فيس ليفت، دونك بدلوا لها الباري قدام والله. هذا c'est un modèle de base, c'est un modèle اللي ما فيه حتى شي اوبسيون ابار لو باك نوي تسميو ولا البلاك. غادي نوريكم ليكستيريور والانتيريور ديال الطوموبيل، ومن بعد غادي نوريكم السوقه ديالها كي دايره، نضربوا بها شي دويره. دونك كيما تشوفوا ليكستيريور ديالها، لا كولور ديالها سي ان غري كلير فريمون زوين، سي ان غري ميتاليزي تسميوه هما في لا ميزون مرسيدس ان غري ايريديوم. l'arrière de la voiture زوين بزاف كما تشوفوا، il est comme ça, siglé C300 pour 4 cylindres essence 4 لي cylindres, et bien sûr 4 matic وهو 4 ضربات يدوروا 4 roues motrices ديال مرسيدس. تيجي دو باز في كندا، حيت كندا كما قلت لكم فيها الثلج، دونك في المغرب سي ان اوبسيون جو بونس، وما عرفتش كاع واش كيتباع ولا لا. لي 4 roues motrices ديال الطوموبيل سي با ان فري 4 موتريس، سي الرويد الاورانيين تيدوروا 63% والقدام 31، دونك مقسومين. لو غرو شونجمون اللي طرا في الطوموبيل كما تنشوفوا هو هاد البالي الاورانيين بدلوهم ورجعوا بحال هكا. قبل كانوا واحد الشكل اخر، و تسمى الفيس ليفت فاش تبدلوا البالي الاورانيين والقدامين نوري لكم من بعد. فيها دو سورتي ديشابمون بيان سور، دي فري سورتي ديشابمون. شفنا هنا لداخل غادي نشوفوا بان كاين الشاقمه، هذا سي اون سورتي ديشابمون من الشاقمه راه لداخل كما تشوفوا في جوج بلايص. فوالا الكوفر ديالها سي ان غران كوفر، سي ما نساوش سي اون برلين. هانتوما عطاو واحد باقا جديده ضاربه يلاه شي 100 كيلومتر. تنشوفوا بان الكوفر متسع، فيه تقريبا واحد 455 لتر، ما فيهاش لوبسيون مانيوال، دونك خاص تسدو ضروري بليد. الباك نوي فيه جوانت ام جي 18 كما تشوفوهم هما هنايا زوينين، فيهم هاد الكروم محيد تيولي بحال هكا كحل، فيها لي ريترو تيوليو كحلين ما تبقاوش بكولور كاروسري، اي فيها لي فران سبور كما تشوفوا سي دي فران سبور. بي لا سسبونسيون مثلا بانشنا سي سسبونسيون سبور. هاد لا كالوندر القدام تجي مع الباك نوي اللي هي بحال هكا. لافون il est pas mal comme القدام، تبدل فيهم البالي، ها تشوفوا البالي تبدلوا بحال هكا. ابار البالي القدام ما تبدلش كاع مره. لي زونطري دير تنشوفهم هنايا سي دي فري اونطري دير كما تشوفوا تيدخلوا الهواء. غنحلوا كابو من الداخل يتحل بحال هكا الكابو. بون شوف نجيب المره الاولى. فوالا كاين لي زارني، هاد اللعيبات تيهزوا الكابو اوتوماتيك، سي نورمال. هاد التايمات تخلص الطوموبيل سي نورمال اني جبت لي زارني. دونك سي ان موتور كي ا 4 سيلندر 2 لتر تيديفلوبي 255 شيفو، والكوبل ديالها 273، دونك تتجبد مي نورمال 255 شيفو سي كاميم تجري. تدير من 0 ل 100 في 5 سكوند بوان 9، تيتدو بحال هكا. نتوما شحال زوينه تبارك الله. شتي دابا طاحت الشتا وموسخه الطوموبيل وتتبان زوينه، وما كاينش الضو هنايا. شوفوا هاد الجوانط فريمون مزيانين تعجبوني، لحقاش سي دي جونط سبور. شي 18 اللور ديما تيكونوا عراض على القدام، اللور غادي يكون واحد 245. فوالا كما تشوفوا هنايا 245 اللور في العرض، والقدام غادي يكونوا واحد 225 جو بونس. فوالا ها هما
225 ما تتكونسوميش بزاف. زوتورو تتكونسومي تقريبا 7 لتر وفي المدينه 11. دونك في المدينه تتكونسومي شويه. دابا غندوزو لانتيريور. هادو سي لي كلي جداد ديال مرسيدس كاملين احسن من كلي قديمه. دونك بحال هكا لي غيترو تيتسدو بوحدهم. دونك تتحلى هادي لا configuration de base. Donc configuration de base ça veut dire que c'est un cuir normal. هذاك c'est un bois. Les sièges sont électriques كيما تشوفوا chauffant. ما فيهاش système de son Burmester, فيها un système de son de base. Donc entre فوسط الطوموبيل غنشوفوا l'intérieur ديالها. هاد فولون simili cuir. C'est pas vraiment un cuir, c'est un simili cuir. Donc كيما قلت لكم de base ما فيهاش شي des options تيكونوا هنايا. دونك ما فيهاش دي زوبسيون. دونك ما كاين حتى شي بوطون. الكونتور ديالها بحال القديم. دونك ما بدلش بزاف. فيه غير هاد ليكرون اللي لداخل اللي هو انالوجيك. تقدر تبدل فيه باد بافي تاكتيل تسمى تاتش باد تيتبدل بحال هكا. بيان سور فيه هاد ليكرون هنايا اللي فيه الراديو نافيغاتور و كونيكسيون. لي مود دو كوندويت فيها كيما قلت لكم ثلاثه. فيها المود ايكو كونفورتابل و سبور بلس و انديفيدوال. لو توا اوفرون ديالها داير بحال هكا. سي ان توا اوفرون نورمال حيت ما فيهاش توا بانوراميك حيت سي موديل دو باز. هاد الموديل تيتباع ب 50 مليون. 47 ديال الطوموبيل و 3 مليون ديال الباك نوي. اللور صافا فيها البلايص. الا ركبتي اللور تتشوف بان انا طويل فيا 190. تتشوف بحال هكا راسي فريمون لاصق. الا قصتي بحال هكا راسي قريب. دونك بارابور الناس كبار صافا كاين اتساع. هانتوما الركابي ديالي لاصقين باسكو رجعت الكوسان كامل للور. كليماتيزاسيون اللور بيان سور. كاين دي رونجمون تتشوفوا هنا. كاين هذا بور غوبلي هذا رونجمون تا هو اكودوار زوين. دونك فوالا كاينين بزاف لي مود لا فواتور. حنا في المود كونفورتابل. في المود كونفورتابل لا فواتور الموتور تيكون ما تيطلعش بزاف لي تور. تيكون اوسي الفولون تري سوبل باش تقدر تدورو سون بروبليم. او اوسي لا سسبونسيون تتكون الي بلو سوفت بلوس رطبه شويه باش تبقى تسوق كل نهار. اصلا هذا المود مديور اكسبري باش الطوموبيل تما ديمارات تلقاها كونفورتابل. ابخي غنديرو المود سبور كيما تشوفوا. كاين سبور و سبور بلس. سبور تعاود الطوموبيل تكسير اكثر. وكاين سبور بلس غنديرو ديريكتومون حتى ساغين تبقى في السبور. سبور بلس تولي الفولون تولي قاصح بزاف. لا سسبونسيون تولي ستيف فريمون قاصحه بزاف. الحفاري تحس بهم فاش نضربو في الحفاري تحسو بهم. والطوموبيل تحس فريمون السوقه زوينه. المود انديفيدوال سي ان مود فاش انت تدير فيه الفولون كيما بغيتي. سسبونسيون كيما بغيتي والموتور كيما بغيتي. رانا تشوفوا لا كونسوماسيون دابا في لا فواتور تبين لينا الكونسوماسيون انستونطاني. ملي ديمارينا دابا لا كونسوماسيون حيت حنا باقي وصلنا لينا 10. سي كوميم بزاف. في لوطوروت نورمالمون ما تكونسوميش بزاف. تتكونسومي واحد 7 كيما كيكون داز 4 سيلندر. دونك ما تيكونسوميش. مي بون كيما قلت لكم الطوموبيل سي با اون فواتور اون فري سبورتيف. سي اون فواتور ديال كل نهار. سي 4 سيلندر اللي نورمالمون الناس تيستعملوه لوزاج نورمال ماشي باش تسابق ولا باش تجري ولا. غنفوتو هاد البلاصه غنلقاو واحد البلاصه شويه فيها الفوا. نحاولوا نديرو واحد لا بيت اكسيليراسيون. واخا كاين الشتا نورمالمون عندنا 4 موتريس طوموبيل ما غتزلقش. نكسيرو هنا بالزربه. هانتوما شفتو جامي تكسيروه فاش كنت زحام كيما شفتو واحد ما دار السيال يخرج لينا. دابا نشوف في الريبلاي واش
لا فوت مني ولا منه. شتي فاش تكون صايب بحال هكا ابار الشتا ما تنسمع حتى حاجه. الصوت فيها فريمون مزيان اي تري بيان انسونوريزي. بور اون فواتور دو باز نقدر نقول لك كو احسن من لي كونكورونت اللي هي بي ام دبليو série 3 puis la Audi A4, tout simplement parce que les options اللي في هذه de base كاين بزاف دي voitures en option, mais quand même ça reste غالية شوية. تنهضروا على 50 مليون. لا voiture تتكسيري مي تحس بها ناقصة فهمتوا. c'est pas une voiture qui est sportive, c'est une voiture qui est confortable. المرسيدس اصلا معروفه بكلاس والكونفور، دونك هاد لا فواتور سي بور لي جون اللي باغيين يقلبوا على الكونفور اكثر من السبورتيفيتي. الا بغيتو لا فواتور تكون سبورتيف عليكم تشريو لا سي 43 اللي هي 6 سيلندر سي ان في كي ام جي، ولا تشريو تو سامبلومون لا سي 63 اللي هي لو موديل سبور معروف ديال اي ام جي لا كلاس سي 63 اللي فيه 8 سيلندر، وهذاك بيان سور تيجري وتيطير. دونك جيسبر تكون عجبتكم هاد لا فيديو. ان شاء الله غنقدم لكم دوت فواتور في لاشين، وقدر الفيديو الجاي نقدم لكم لا فواتور ديالي ونهضر لكم على دي ديتاي سي سا فوز انتريس. ولا عندكم دي كيستيون بارابور الطوموبيل ولا شي حاجه بغيتو تعرفوها سولوني، وانا غادي نوريكم وانا غادي نرد عليكم دي فيديو. يلا بسلامه.